المدافع عمرو الجزار أهلاوي رسميا في صفقة للبنك الأهلي ب 60 مليون جنيه وإعارة لأحمد رضا لاعب خط وسط النادي الأهلي للبنك الأهلي لغاية نهاية الموسم. والصراحة يا جماعة أنا ما بقتش أتفائل بصفقة أي مدافع، مع احترامي لعمرو الجزار وكل الكواليتي اللي موجودة في الدوري المصري بالنسبة للمدافعين، لكن أنا ما بقتش أتفائل بأي مدافع. إحنا جبنا العش وجبنا بيكهام وجبنا ياسين مرعي وجبنا مدافعين كتير جدا، حملنا عربيه مليانه مدافعين وجبناها النادي الاهلي، وللاسف ولا واحد فيهم قدر ان هو يشيل خط دفاع النادي الاهلي زي محمد عبد المنعم. فانا مش هتكلم على الصفقه دي كتير ولا هشيد بيها اساسا لغايه ما اشوف اداء عمرو الجزار في الملعب. ومع احترامي لاداء عمرو الجزار مع البنك الاهلي وادائه قبل كده مع غزل المحله، الا اني اشوفه في الملعب واشوفه بيتالق مع النادي الاهلي واحس ان ممكن يبقى تعويض عن رحيل محمد عبد المنعم، ساعتها نتكلم. لكن كواليتي المدافعين في الدوري المصري لا يبشر بأي خير. سلام.